مثلي حارنتنا حدنت حكنيا دمصنا حدنت أبصاري تعودنا حدنت لسانا يهزبنا حدنت Okay, yeah. Okay, thank you. كبرى سمعتنا لوموين كم تلومود أبال ودو حدنة إرتاويان زخونو دكتور جبري مسانا 50 لما عنتي زهلو لنا بزعبة هلو كنتا دنب تخاومو انتهى يمثل وي اتي مبزحت اجزيز مسم وقاس وين نحل حدو مفدلاي تأكيبكا زلو أبي إرتاح حسوم صلاة زي مفراس ننحلت كون مو نجال كم من تايز بتجذبل مستيات ناي هلاونا تايز مسل أبزبل سفيح انتنا هلوناي كسيلو مسوز خيروين أب جيوبوليتكس كبابينا تي أبكنا كبابينا زلو حيلتات كميز مسل سلالفو انتا امز قبر زلو كبابينا خميز خي زلو تسرعات بخميز قدمو نحنا خي كم دليت لوتي مسلو كناتات ناي إيرتران مسلو كناتاتنا كم يقرنا إنا نريو زلنا أبزولو أسوا حبينا خلنا مونغو حتتات زلعلو ويكا نتوتا زلعلو تليم نعوم الناس وحنا بقفي يخون ريونكم فتنا أبزي نقبرو مس دكتور جبري بخفالة سلزقرب سخون الرئيتو حساب استفالي الرداداء تي سنموغت ويكا تي زمس مرداءتا وين جيجا أيو بخمزي كرقلو وبخمزي إزر أزبل مرتعطات وي سخونه قدا إيرتراز قدس إيرتراوي نزي حساب زي ويكدر علو ويكا أنصارو زخونه مفتحي زخون نتوتات كمز تيبي ملايت فكريا سلازي نايلو ما عنت مدبنا مس دكتور جبر زلنا أبزي كن جمرنا مسانا حبيركم لازم مدبات زي سفيح نايت مرتعدل كتفاتات الو بخبرية زعدم زاهم زلخو بلو سياسية كم زوكو هاقدما بلوين غاشا نايت تيبي ملاي يكونن جن أبال نايت تيبي ملاي دكتور جبر مريم أكيد ما نالو مالتي thank you دكتور كم تخل جزية welcome يا أني اللي نتعدم ممر بلوت أني اللي نتعدم نتخلو تقورو سرع خاصالتون عاوت يمني تايدا بقى كله سك على كام كباري زلو زهابس بقى أنا يبحال مسلانا يبوتات كارلو مالتيو لازم لهنان إشتيون موفاي زي معلسي بملو تقداسنت شيء تزدله مالت قنعنا يزدله مالتي قالسي قنعنا طفي سلا زله وين عوتاتنا زي كقف زله exactly yeah عيلس لسانا يكون يا حرايسكي دكتور جبري منالبات عرسنا له مسفحي بسفحي خطريو بحدا معز ودا يكون نقل مدبات نحزنا له كينا كم ستريو زلخا دم بتقاومنا دارجا خمس سرطري يخرب له نخل كم باصاصو تصورا دينا خنبلو نخل مبزحت جزي زوانا جل خاطريو مالسي مبزحت خيدو سلسة ورحية كباب رابع ورحو مو نجال أبع ماتاتو مو نجال لمسي من البات ملسي ناوين كم زي قص كاس عمستيات كم حدير كازي تريو خامتشم ملسي ناوين تاين مثل ناسي نايمت أما تتسقمنا نمثل مو زخلو مو نجالات تي مثل خانتا يمثل الله واي ناس قاع كندزي دمقنا نمنتاينا أوشت أو قرقصت راح كنبر ناي بحكي دولدولات صنعت سبدفع كوينا كنبر نقدر زلنا زبل زيا حنتيا تخاليتي كابزوم كم زيوم عين الدفعات زوم عتيقنا يم زلنا ننحل كان مو نجال دفعات كم يقرنا إنا خنوص كم يقرنا إنا بحكي كنتات هزمنا تردي الناس زلوه هلو كنتات بكم نعخان دكتور جبري تفأكاني هزبنا سي كابتا زنبر كابيت ما أسرتس قربيات حشو وينفاس لزرك منبر أبا أي زلو كابيت ما أسرت تنسخت ما حتى لبيت ما أسرت حجس بخمي يقرنا انت قرنا إنا نايب حق إنا زخونة زي تردينا مفتحتات قرناس أبا حدا خنق آلة نخل من البات نوعي زي مهير قالوا تخون خايل كاية تخون خاقل سكي قرب سكي زخوسكسنا نقر انتا خنقبل نخل
هو بتعمي أقدس غن حتى أخذ العزل مالتي مخنا تسنعو خن ملس سلازي كعلنا عنا أبز خلالون زلنا مالتي سلازي استملش كان عم فتاش مني مردعتا كله كا مفتان كتردقو مفتان مني تردي خا مفتاح اختنا ديالو قبي قالس إيخا خابو إذا جمرت قالس مالتي نايب حقي خابو انت نبقس كمان فتشنا سين نفسنا وين دحري تملشنا سلمتاينا صاحب جزي تعوتنا انتاي سلز غودلا ايو إلنا نتز حلفنا يتمكرون نعو انت نمزن مو اتصقاماتنا ابي منبارو ابي كم زلو انت نفتش نعو خنا علي انت نقالس منالبات حاشا وصيت وين كركب كعدنا يرخون مالتي سلازي حجي تطلعوا زلغا حتوسي مسرتاو حتوي مالتي كملس زلو كفتش زلو حتوي حجي اتي تبلا زلغا حقي مالتي مالسي كناتات ناي الزل حجي زلو كناتات ندحر تاريخايو اتي بوليتيكا بايتانا إرترا زي تبلا زلغا حقي مغلصيو مالتي سلازي حجي سلمتاي يخوم خوينو انتاي خي مفتيحو كابو بخمينا خنوص نخل زبل كايو اقداسي يو خريو زغبعنا مالتي نو حجي تي مخناتات بزح خو نخلي منالبات كفافيلكا مرعي تحجزي بو انت جمرنا منالبات مقدخ قال لونديو غوف زبلكا خا نغير الله مالتي نو سلازي حجي منالبات ملسون كركب نخون مفتاش انوي حجي انت مسلك ممهر تاريخنا تاريخ مفنج علي سلازي حجي تاريخاوي مالسي ناي تاريخ حلاقتي مالتي تحجي نرؤيو زلنا سي حدش نغير ايكونا ناي تاريخ حلاقتي سلازي تقالش حزب إرترا تعويتو هاجرامتي اتنوح زوسد قالسي نوح مسواتي زحتته قالسي وين اندحر مالس اندحر هاسي حدا خبتي نتقالسي زغلصو جلستي ابن نحديتي زقالس زنبر اكل حبيرو زي مقلاس ابن نحديو مفللاين ابن نحديو متحنا خالن وين زنبر اي مالتي سلازي حجي ناي حقي سورا إرتراوي كا قالس حزب إرتراسي نزي محلقات زي حليفو اما مጨረሻ هاجر كفطر مخالو زياده كمان مالت تقالسي ادكامن بزح مسوعات زحاتته حدا خبت مخنياتات زنبره مفللات ወይ كان متحنو خالات ويني مالتيو ስለዚህ ነዚ متحنو خالات زي نزي حليفي بزي مصيو بتعده ገጹ بتقالعي كاني كابت زنحه تمكرون تتمكرو مزينو حجي خان عقو قريفو زحاشه جواب كخيد زي مخالو خاني منالبات مالسك فتش زغبو ነገር ኢና ማለት ተመክሮ እዩ ስለዚህ ተመክሮና እዩ ተመክሮና ግን بألوتا تصلوا سلزخونا سين عقوخن قرفو نيرونا زبل تعيش مخن وسد نخيلينا مالتيو سلازي حجي حادة مخنيات تاريخ مالتيو حجي خمي اللي تبقيشو سلام انتاي زمسل نيرو حجي حادة بحادة كريئينا مالتيو كالاي ازي حجي زلنا ايو زبن كأني بفولين نتكا نتز انحي حاقوفات زيادة مالت تعيش مزقبر زقا فحن أكندين أبسمع زمتعكا أمنا نحديخا نمتحنو خالن نحديخا مقروق عسات نزوسد كعني كنت كعلو مالتيو اتي كنتاتنا اتي ذلنا يحجي نقولو مالتي ناي انفورميشن تكنولوجي زفوت أورو بايتا نسو خاني حدا خابتي بداهي كنتات كوينو زلو مالتيو محبراو ميديان أتقاقمون كمين تقوم لنا زبل حتو حدا خبتي زبتاتنا نازل مخانو زيون مرعي أقداسي زخون مالتيو سلازي حجي سوون بخالعي درجة كنريو نخيل قدائي مالتيو مغنياتي بتخكل نتخونتات نحر كردو ما مفتاحنا ناديل نحر داخوينا مالتيو اتي سالس هاي
مسرتاو بحر ناي دق سبات يوم دق سبات سي بوزح مغنياتات كفالا لي يخول يوم حجي نفلاتهم كما يقروا من محادرو تراحيو تعشمو مبر مسرتاو بحر ناي دق سبات يوم سلازم استفال عليه ملك كفالا لي يخولو نتي فلاتهم التعريقهم نحبار علامة غيرهم نحبار قالس غيرهم نحبار تقمهم فتح يخولو دو زبل حتى إنبر كم وهب كوسد كعليم سبات بتفعل عليه فعل عليه سلازي حجي نتفلاتهم كن هكندي كم تأجع وسيدهم منعو تعريقهم نحبار مدرسة سريعهم نحبار تقماتهم فتحلو نتي نعيش في الليلات ندقافعو عمنا نحديهم ندات حناقولو أنت عربح قالوس مالتيهم سلازي مسرتاو بحر نيد سبات اللي نسون كرد لنا سلازي نموري مالتي سلازي سبات ندحر بزخونه فلالي ندحر الله خوينا مسي نمور ابدك سبات زلي سلازي سي بحابير كان خدك على سي بكل ملك حدا تكون لك ايكونن مالتي امونغو هذا اللي في اللي نعو التعريق وي كان نعو ام حديرك اخا نحبارك على سي تقاليش كاب حبارك اختعوه تخيل مالتي سلازي حجي ازي ونوعلو بقبو كاب زي نردا نتي نعيش فلاتنا خما فلالي غيرنا وسيدنا بن نحدنا هم قرا وصلوا نوعل مالتي سلازي مزيت اساسي رزق انتاي غرچت بحري ناي ود سبي مالتي مالسي غرچس زلي مالتي حجي كتغراچ تخيليخا نور هيوت زلو هي مالتي زي حجي جن انتايو تي اقداسي نتي في الليلات ويكعنت زي تعرق زي سامع كازلو وينتي غرچت كتفتحهم خال دي مخال حجي ارتراويان كعني اب غرچ تفاتاتها خا صقم علنا حجي غرچت منتاي فطر قال خوينو مستفطر جن كنفتحو مخال دي مخالن كخالي مالتي سيزي اب غزي تفتحت زي الكا مو بقبو تزفتحها يعني تغرچ انداولد يسخيد مالتي زو حجي زلنا هيوت ون حدا غرچت كنبقس مخالنا وي كان فطر مخالنا طرح زي كوناسي نتي تفطر غرچت اب غزين بقبو يمكن عليه سلازي كالنا اي حجي نابز درجه زبصحنا زلو زي ون حدا مسرتاو صقمي مالتي سلازي نمنتعينا ابز درجه زلنا زبل حجي منسيلنا منالبات ندحر تملشنا تاريخاو غعزو مستقالسنا وتاساسره سلازتفل على درجه كما يزمسل نيرو نزي زورشنا زلنا بكم نحل تردينا يوم منالبات ازي زحلفنا يو غعزو مالت زنبره في الليسي كإلا نيرو ويك اني كفطر عينبرو نابزبل كوسدنا سلازخل حجنا تاريخاو غعزو انت يزمسل اسكي حبيرنا نرأى مالتي حجنا ابو خوسدكم دي تعيش مقبر مني حجي هو زي حجي ترعيكم ذل حجي انكتات في الله بوليتيكا ارترا حابر كان ناي مسرح تقولوتات يعتبل تار استم تروازل لكم حجي تاي مالتيو في اللي علنا حبيرنا نقالس يلنا سلازي حجي حبيرنا نقالس امنغونا زلو في اللي كنقلل لنا زبل مردعتا إنا حجي خنوسد زلنا مالتيو سلازي حجي تي عرقي نبلا زلنا عرق مسرح نبلا زلنا قرمي تي اب ارترا زلو سرعات مقيارو مالت حجي بزلنا يو زبن اب زلنا هموت اب غزي علس مالتي بخلا زراربا سلازي حجي بحفشو نتي هوتنا ارترا وي بوليتيكا هوتنا ارترا كنري ندحدا خوينا بكلتا دنب بحفشو إخا تخفلو مال دنب عمصن دنب فتحن إليه زلخم زي مالتيو حجي بزيادة اتي دنب عمص انتاي كم زمسل كل هنا نفلطينا مالتي تي هو تابع ارترا زلو تملشنا مرعي زدلي مالتيو سلازي سي سرعة ساستا يزمسل سلمتا حزب ارترا بز حجي خناتات زلو زبل حجي ناتو مجلس اي حجي اتي سرعة مالسي ساس معكل زقبري حدث بزودنو ذي حقاو سرعة اب عفنان اب عمص انزنبر سلازي حزب ارترا خاني اب زي حجي بصحو زلو بصحي زلو سرعاتي سلازي حجي حزب ارترا بحسره مكرا مهلاو افصم محبراون بوليتيكاون قطواون بتكت وديقو مهلاو نايز كل صقم من خا اتي سرعات اساس مخانو بقب مرد اقداسي مالتي سلازي حجي قال عالم زي بقول خاني ازي سرعات خخل الله مالتي نزي سرعات خنقلن دحدا خوينا جن
نحبر قالس خنكايد ኣለና بحبر ክንቃለስ ኣለና ስለዚህ ሕጂ እቲ ዝዛረበና ዘሎ ከም ንምንታይ ኢና بحبر ዘይንቃለስ ዘሎ ማለት ሕጂ ደንበ ፍትሒ ሕጂ ባህሪ ናይቲ ደንበ ፍትሒ ከዓኒ ከምዚ ንፈልጦ ማለት እዩ ፋሕ ዝበለ ዘይተጠርነፈ ሓይሊ ኣጀንዱ ንጹር ዘይኮነ ሓይሊ ማለት ሲ ንጹር ነይሩ ተዝኸውን ሲ ኣብ ሓደ ኣጀንዳ ምክንያቱ እቲ ፀገም ናይ ኤርትራ ናይ ህዝቢ ኤርትራን ሓደ እዩ ምልክን ምልካውነትን ስለዚ ሲ ስርዓት እሳስ ኣሊኻ ኣብ ኤርትራ ፍትሕን ዲሞክራሲን ምምፃእ እዩ ማለት እዩ እዚኣ ከዓ ናይ ሓባር ቃልሲ እያ ተድሊ ስለዚ ሲ እቲ ደንበ ፍትሒ ንብሎ ዘለና ደንበ ተቃውሞ ንብሎ ዘለና ፋሕ ዝበለ ጥራሕ ዘይኮነ ሲ ብሓፈሽ ማለት እዩ ኣጀንድኡን ኣነፂሩ ዘይበለ ማለት እዩ ንጹር ዘይኮነ ሓደ ዓይነት ኣጀንዳ ኣለዎ ክበሃል ኣይከኣልን እዩ ማለት እዩ ስእልና እንታይ ኢና ማለት እዩ ኣንጻር ምልክ ዝቃለስ ሓይሊ ኢልና ኢና ኣብ ሓደ ንእትዎ ማለት ብሓደ ንጥቕልሎ ማለት እዩ እምበር ሰፊሕ እዩ ኢንፋክት ወሰናስን የብሉን ከማን እቲ ደንበ ፍትሒ ዝበሃል ሲ ማዕፆ እውን የብሉን ማለት ሲ ኣበይ ደረቶ በይ ወሰኑ ክትብሉ ኣይትኽእልኒ ኢኻ ንኩሉ ኣብ ሓደ ንጥቕልሎ ዘለና ሕጂ በስ ነቲ ስርዓት ኣንጻር ስርዓት ይቃለስ ኣሎ ብዝብል ሽም እንተዘይኮይኑ ሲ ብመደብን ብፕሮግራምን ጥምር ኣቢልካ እዚ እዩ ክትብሎ ትኽእል ነገር ኣይኮነን ሕጂ ሓደ ተፀገምና እውን ንሱ እዩ ስለዚ ሲ ደንበ ፍትሒ ፋሕ ዝበለ ዘይተጠርነፈ ሓይሊ ምዃኑ እዚ መሰረታዊ መግለፂ እዩ ኮይኑ ስለምንታይ ግን ፋሕ ኢሉ ስለምንታይ ክጥርነፍ ዘይከኣለ ዝብል ሕቶ ኢና ክንምልስ ዘለና ምክንያቱ ተጠርኒፉ ክቃለስ ተዘይክኢሉ ነቲ ስርዓት ከልግስ ኣይኽእልን እዩ ማለት እዩ ስለዚ ከልግሶ እንድሕር ደኣ ኮይኑ ta ጥርንፍቲ ቃልሲ ከካይድ ክኽእል ኣለዎ ንብላ ዘለና ናብኣ ንክንበፅሕ መጀመርያ ትጠንቂ ናይ ፍልልያት ክነለሊ ክንክእል ኣለና ማለት እዩ ስለዚ እንታይ እዩ ትፍልሊ እንታይ እዩ ትጠንቁ ናብ ዝብል ንክንከይድ ኢና ማለት ሕጂ ሓፈሻዊ ምናልባት ከም ርድኢት ደንበ ተቃውሞ ክንብል ከለና ሲ ሰፊሕ ምዃኑ ምርዳእ ኣገዳሲ እዩ ማለት እዩ እዚ ሕጂ ስለዚ ሕጂ ነዚ ሰፊሕ እዚ እሞ ናይ ዓላማ ሓድነት ዘይብሉ ናይ ኣጀንዳ ሓድነት ዘይብሉ ግን ብሽም ነቲ ስርዓት ይቆም ተባሂሉ ኣብ ሓደ ሽም ሂብናዮ ዘለና ምዃኑ ምርዳእ ኣገዳሲ እዩ ማለት እዩ ምክንያቱስ ዳሕራይ እውን ኣብ መንጎ ዘሎ ፍልሊ ክትፃብ ተኾንካሲ ትባህሪ እውን ብግቡእ ክትርድኦ ስለ ዘለካ ማለት እዩ ስለዚ ናይ ሓባር ናይ መቃለስ ባይታ ክፍጥረሉ ዝኽእል ኩነታት ክተቀራርቦ ንድሕር ኮንካ ስለዚ ትፍልልዩ ብግቡእ ክትርድኦ ስለ ዘለካ እዩ ማለት እዩ ስለዚ ሕጂ ከም ባህሪ ናይቲ ደንበ ተቃውሞ እዚ ምዃኑ መጀመርያ ክንኣምን ኣለና ሕጂ ተመስለካ መምህር ናይ ሓቂ ከምኡ ምዃኑ ክንኣምን ዲና ሕጂ ንባዕሉ ማለት እዩ ካብዓ ትመፅእ ማለት እያ ስለዚ ስታፀገምካ ተዘይፈልጥካሲ ክትፈትሓ ኣይትኽእልን ኢኻ ስለዚ እዚ ባህሪ ኢና ኢልካ ክተለሊ ተዘይክኢልካ መፍትሒ እውን ክተናድየሉ ይትኽእልን ኢኻ ስለዚ እዚ ምዃኑ መጀመርያ ምቕባል ስለዚ እዚ ሓይሊ እዚ ኣብ ሓደ ተጠርኒፉ ናይ ሓባር ናይ መቃለስ ባይታ ፈጢሩ ክቃለስ ተኮይኑ እሞ ከዓኒ መተካዕታ ነቲ ኣብ ኤርትራ ዘሎ ስርዓት መተካዕታ ሕጂ ከም ተሓሳስባ ኢና ንብል ዘለና ምክንያቱ ስርዓት ዓማፂ ስርዓት እዩ ንህዝቢ ኤርትራ በዲሉ ዘሎ ዓፋኒ ስርዓት እዩ ዘይሕጋዊ ስርዓት እዩ ዘይዲሞክራሲያዊ ስርዓት እዩ እንድሕሪልናዮ መተካዕታ ክኸውን እንተኮይኑ ዲሞክራሲያዊ ስርዓት ዝኾነ ስርዓት ክፈጥር ዓማፂ ንብሎ ኣለና ዘይዓማፂ ዝኾነ ዲሞክራሲ ከስፍሕ ዝኽእል ስርዓት ክፈጥር ክኽእል ኣሎ መተካዕታ ክኸውን ኣለዎ ማለት እዩ ስለዚ ሕጂ ነዚ ክንበፅሕ እንድሕር ደኣ ኮይና እቲ ናይ ሓባር ባይታ ምፍጣር ዝብል ኣምር ብግቡእ ክርዳኣና እንድሕር ኮይኑ እቲ ባህሪ እውን ብግቡእ ምልላይ ኣገዳሲ እዩ ማለት እዩ ስለዚ ሕጂ እዚአን ማለት ብግቡእ ምርድአን ኣገዳሲ እዩ ደንበ ፍትሒ ክንብል ከለና እንታይ ማለትና ኢና ስለምንታይ ኢና ከዓ ንብዛዕባኡ ንዛረብ ዘለና እውን ምርድኡ ኣገዳሲ እዩ ክብል ደልየ ማለት እዩ ስለዚ ሕጂ እንታይ እቲ ጠንቂ ማለት እቲ መፈላለይ ናይ ኣብ ደንበ ፍትሒ ዘሎ ሓይሊ እንታይ እዩ ትጠንቁ ክርድኦ ክንክእል ኣለና ማለት እዩ ሕጂ ማለት ፋሕ ዝበለ እንዲና ንብል ዘለና ግን ፋሕ ምባል ጥራሕ ኣይኮነን እቲ ፋሕሲ ኣብ ሓደ ግዜ እውን ዝተፈጥረ ኩነታት ክኸውን ይኽእል እዩ ማለት እዩ ግን ሕጂ ፋሕ ምባል ጥራሕ ዘይኮነሲ ፋሕ ይብል ጥርነፍ ተጠርነፈ ፋሕ ይብል ይብተን ስለዚ ብቐፃሊ
إذا حمام زي كدوكسز أنا حيلي حجي نايم ترناف مسرح ويك عني سكمتات ويك أتبوكسات أينورون مالت أيكونا سلازي حجي لو مخرج أغلى ناسي فحز ولا إيو أما بقى خطرنا فالله سلازي نايم جمر أتبوكس عينة النحر كوين حجي ما استع خاتقبر بقومت أني خاتغيد حجي خنقاقا يبلنا انتاي مالتيو بزح نتفاحي لزلو نمترناف توستو سقمتታት ወይ ከዓ ተበግሶታት ነይሮም እዮም ሕጂ እንታይ ኣኽብል ዝደልደለኹ ካብቲ ተመክሮት እውን ክንማሃር ክንክእል ኣለና ማለት እዩ ስለዚ ሕጂ ብናይ ምፍንጣሕን ምእካብን ሕቕታታት ብቐፃሊ ሳቅዐ ሓይሊ እዩ ክንብሎ ከለና ተመክሮ ኣሎ ስለዚ ሲ እቶም ተፈተኑ ንኽጥርንፎ ንምንታይ ፋሒሎም እንደገና ክጥርን ፈቲንካ ንምንታይ ፋሒሉ ስለምጥርናፍ ፋሕ ምባል ተመክሮ እንድሕር ኮይኑ ነቲ ተመክሮ እዚ ሕጂ ክንመዝን ክንክእል ኣለና ማለት እዩ ስለዚ ገላፂ እዚ ሕጂ ብናይ ምፍንጣሕን ምእካብን ሕቕታታት ክሳቐፅ ዝፀንሐን ዘሎን ሓይሊ ምዃኑ ብግቡእ ክርዳዕና ክስወጠና እዚኣ ክንለብሳ ክንክእል ኣለና ማለት እዩ መፍትሒ እንድሕር ዳኣ ክንፈጥር ኮይና ማለት ካብኡ ይጅመር ማለት እዩ ስለዚስ ከም ንፈልጦ ሓደ ልሉይ ዝኾነ ፖለቲካዊ ሓይሊ ወይ ሃገራዊ ሓይሊ ክፈጥር ኣይከኣለን ማለት እዩ ስለዚ ሲ መተካዕታ እንታይ ኢና ኢልና እቲ ፀገምና ህዝቢ ኤርትራ እቲ ስርዓት ክንብል ከለና እቲ ስርዓት ከም በቃ ከም እኩብ ጉጅለ ኣይኮነን ኣተሓሳስቡን ኣካይድኡን ክገብሮ ፀንሐ ሕጂ በፂሓቶ ዘላ ኤርትራ ከዓ ማለት እዩ እቲ ምንጪ ናይዚ ኩሉ እዚ ሕጂ እቲ ስርዓት ከም ኣተሓሳስባ ምልካዊ ስርዓት ኢልካ እውን ትብሎ ኣይኮነን ማለት እዩ ኩሉ እቲ ባህርያቱ ብመሰረቱ ክርዳዕና ክኽእል ኣለዎ በታኒ እዩ ደዋኒ እዩ ኣግላሊ እዩ መጻይ እዩ ስለዚ እዚ ኩሉ ዝባህሪ እዚ ሕጂ ህዝቢ ኤርትራ ኣብዚ ደረጃ እዚ ኣብፅሕዎ ዘሎ ስለዚ እዚ ሓይሊ እዚ ክልግስ ኣለዎ ክትብል ከለኻ ብምንታይ ኢኻ ትትኮ ዝብል ሕቶ ክትምልስ ኣለካ መተካዕታት ክኸውን ዲኻ ምክንያቱ ቃልሲ ስለ ዝኾነ ሚዛን እዩ ስለዚ እዚ ኣሎ እዚ ዝሓይሽ ክብለካ እንድሕር ዳ ኮይኑስ መተካዕታ ክትኮን ክትክእል ኣለካ ስለዚ ብባህሪ ነዚ ክበቅዕ ዝኽእል ሓይሊ ክፍጠር ኣይከኣለን ሓደ ሃገራዊ ሓይሊ ክፍጠር ዘይከኣለ ወይ ከዓኒ ክፈጥር ዘይከኣለ መተካዕታ ክፈጥር ዘይከኣለ ምዃኑ ብግቡእ ክርዳዕና ክኽእል ኣለዎ ማለት እዩ ካልኣይ ማለት ክርዳእ ዝግባዓና ከምኡ ስለ ዝኾነ ተበታተነ ሓይሊ ስለ ዝኾነ ንሳልሳይ ኣካል ምትእታው ዝተቃልዐ ክቃልዕ ዝፀንሐ እዩ ምክንያቱ እንድሕሪ ተመሊስካ እንድሕር ሪኢኻዮ እቶም ተፈላለዩ ሓይልታት ኣብ ተፈላለየ ግዜ መደባቶም ወነንቲ ኮይኖም ውሳነታቶም ወነንቲ ኮይኖም ንኤርትራ ሃገረ ኤርትራ ማዕከል ዝገበረ ፕሮግራማት ወይ መደባት የካይዱ ነይሮም ክትብል ኣይትኽእልን ኢኻ ስለዚ ሓደ እቲ ምንጪ ናይ ምፍልላይ እውን መደባትካን ፕሮግራማትካን ዘይትውንን እንድሕር ዳ ኮንካ ምስ ካልኦት ከማኻ ዝኣምሰሉ ኤርትራውያን ሓይልታት ብናፃ ኮፍ ኢልካ ተዛቲኻ ናይ ሓባር መደብ ክስራሕ ኣይትኽእልን ኢኻ ምክንያቱ ኣጀንዳ ናይ ካልኦት እንድሕር ተሳሲ ኮንካ ማለት እዩ እዚ ፀገም እዚ ከዓ ክሳብ ሕጂ ቅፅል ኣሎ ማለት እዩ ምክንያቱ መደባት ናይ ገለገለ ክትርኢ ከለካ ሕጂ ኣብ ሃገር ኤርትራ መሰረት ዝገበረ ወይ ከዓኒ ኣብ ህዝቢ ኤርትራ መሰረት ዘይገበረ እውን ትርኢኻ ማለት እዩ ኣብ ህዝቢ ኤርትራ ክንብል ከለና ብመሰረቱ ከምቲ ውድብ ሓደ ኤርትራውያን ዝብሎ ኣብ ህዝቢ ኤርትራ ንሃገረ ኤርትራ መሰረት ዝገበረ ቃልሲ ኢና ነካይድ ዝብሎ ብመንፅሩ ከዓኒ ነዚ ዝጎስኽ ኣሎ ማለት እዩ እንታይ ማለት እዩ ሕጂ ናይ ሳልሳይ ሓይሊ ምትእትታው ቁልዕ ዝኾነ መደባቱን ውሳኔታቱን ሙሉእ ምቁፅፃር ዘይብሉ ምዃኑ ምርዳእኻ ምክንያቱ ክትፈትሖ እንድሕር ዳ ኮንካ ነዚ ፀገማት እዚውን ክትርድኦ ክትክእል ኣለካ ማለት እዩ ስለዚ ንሳልሳይ ኣካል ምትእትታው ክንብል ከለና ብጣዕሚ ኣገዳሲ እዩ ነዊሕ ግዜ ዳርጋ 30 ዓመት ኮይኑ እዩ ሕጂ እዚ ብዙሕ ግዜ ከዛርበና ፀንሐ እዩ ናይ ሰንዓ ፎረም ክትወስድ ትኽእል ኢኻ ሕጂ ዘሎ ሕቕታታት ክትርኢ ትኽእል ኢኻ ዋላ ትፅምዶ ዝበሃል እውን ዝዝረብ ዘሎ ሕጂ ብኸመይ እንታይ ዝብል ሕቶ ምስ ሕጂ ኩሉ ተተሓሓዘ እዩ ምክንያቱ ኤርትራን ህዝቢ ኤርትራን ማዕከል ዝገበረ ክንብል ከለና ሕጂ ናይ ፕሮግራማትናን ናይ መደባትናን ናይ ውሳኔታትናን ወነንቲ ንሕና ኢና ስለዚ ሃገር ኤርትራ ህዝቢ ኤርትራን ማዕከል ዝገበረ ሜላ ተኸቲልና ኢና ናይ ወፃኢ ዝምድናታትና ነካይድ ዝብል ሕጂ ነቲ ናይ ሳልሳይ ኣካል ምትእትታው ንዕኡ ሕጂ ተኣሽሙ ዝገብር ማለት እዩ ዝከላኸል ማለት እዩ ናፃ ኢና ዝብል ማለት እዩ ግን እቲ ደንበ ተቃውሞ ከምኡ ይፀንሐን ከምኡ እውን የለን ማለት እዩ ስለዚ እንድሕር ዳኣና ሓደ ሃገራዊ ሓይሊ
ወይ كحدا نامك على سبايت فطر نحدا خوينو ازي ون كإلا زقبو ወይ كأفتح زقبو إيه مالتي سلازي خما يقرك أخذي تقلز بالحطة ونكرر له مالتي التاريخ نوح تزاربنا الحجي نايحلو في تاريخ حطاتات كعلو مالتي مغنياتو أبز دم بتعاومو كم تفلطو ممر ناي تاريخ حلاقتات ويكا خاب تاريخ تورسي في الليلاتن زي رح انتو بولو خالق بولو كاب تمكرنا مزينا السو سلازي ما حضرنا يو أبت تاريخ منبار ونالو مالتي سلازي سحجي جبهة يلان نزوا قنبار يلان جن أب ناي جبهان ناي هزبان قنبار جزء زنبر بز حسابي أبو حجي تعيشم زخنا مالتي سلازي حجي نهلو خنا نعرفنا لومي بمنصرتي تاريختي سلازي رأي حجي أكندي نزي حجي هلو زلو كنتات مزينو نحبر قال زفتر حجي انا مسحابات تكون مقرጫዋት ንعو يعقتمو اتحساسون الراعيون كا او مسرس لزقبر حجي حبيرنا مقلاس تخولو يصبب مالتي እዚ ሕጂ ብጣዕሚ ኣገዳሲ ስለዚስ ክርዳዕና ክእላሎ ምናልባት ኣይፍለጠና ሓደ ግዜ እንታይ ይኸውን መስለካ ኣብ ናትካ ሳብኮንሽስ ይባሃል ማለት እዩ ነው ከም ልምዲ ይኸውን ማለት እዩ ነው ስለዚህ ሕጂ ዝኾነ ነገር ክትሪኢ ከለካ ናትካ ኣጣምታ ናራዓያን ከይተፈለጠካ እውን ኣብኡ ሕጂ ታሽሙ ክትገብር ትክእል እያ ተዘይስተባሂልካሉ ማለት እዩ ስለዚህ ሕጂ ከም ሪያሊቲ ስለትወስዶ ኮይ ሪያሊቲ ኢኻ ትገብሮ ምክንያቱ 30 ዓመት ከም ሓቂ ጌርካ እንተቆሪፅካስ ሓቂ ይንዓኻ exactly حجي سلازي حجي انت اخذ قبضه كابوت وتصخت كلالك سلازي حجي بس تعيش مزقبرك زقون مالسي شك زقبرك انا قرت تركب عليك واو انت ايو قال ختبل كتكلالك انت زي له او رعمك ابو يخات خيد مالتي سلازي حجي 10 غزي تتعكبك حجي اب نحبر سمعت مصاي تخليني خا مخنيات فريم اوف ريفرنس ناتكا ايتلوطن مستغزي مستحيت زله زخيد ايكونن اب تاريخ تعيش مزخونه اي مالتي نو بزح يزي حجي ممهر ولا نزي سرعات ازوا قنبار يبلوه مالتي حجي هقدف كم تكال كالو ديالن والقصبات يمزم تفلطهم مالتي نو جن بقى ازوا قنبار إلهم سرعات ما تنطلطي ينبر تخالق عني اكندي كابعا زحدوغو بقى نعايط امو قلو بعي خيد مالتي ازي حجي على حدا اب تاريخ منبار مالتي نتهلو هناتات بقبو ترديخا أكن دي مستهلو هناتات كخيز زخلات حسبان الرعيان تمعمل بقى بتاريخ تدقس موني بقى بتبرابر كايا خاني ناوي خاتم اللس مالتي إذا حجي حدا خبت الساعية نازل لي ولا نزرعات ون بتصبو مالتي إذا بقمرت على ساي ودبنا يروس لذي سنات نزمتاي سلازي نزي أكابتالايز نجبر يز نبر مالتي أنا عاقل كتكان تقالز نهز بيرترا على سيو يلا خان السخافة جو حزبه وقمبر فيش حبر السمنة يرترا خاكن دزملو بقى عمي تعيشمو أساكيمو تعيشمو كبر مالتي نو بزح تسقم الله مالسي ولا تم قالوا صنحو ولا جلس بهالسبات كمان نزي بكبو خردوا سلازي يقولوا اساس بقى ناي حزبان قنبار بقى تاريخ علبيسهم بقى نسبة مالسي اساس كحزبان قنبار تفليت غلهم هايلهم بقى تعيشمو تقبروا مالتي ايدهم ذهبوا مالتي كما يقرم قالوا صنصارو حجي زين وعلو حدا كابتي صقمنا اي مالتي سلازي سبات كابتي كوص خولو لو سلازي زي عبد عم قداسيتيا ممر مخنياتو اب تاريخ ندحد عني اب تايم فروز نبلو مالتي او ندحر فليز غيركا بقى تعيشو متقبري تخليني خا بزح صقمي زفط نسخاني كمو سلازي زبلو خا سبات كريوم كله خلو وقع كريوم كله خاني بنا 21 كفله زمن يوم حجي نتي اب سساتات اب سبعات زنبري كناتات بو مزنو يم زفتنو مالتي سز حجي يتي صقم تاي مص مالتي حجي مخنياتو نتي زنبر كناتات كتفطر سلازي تخيل بزي حجي زلسنا كنات عمره مزنو يتقلني خا اتم سبان بعلوم كاني اكندي كابت كنات عمره ناي سساتات سبعات زنبر ناي سمانات زنبر وصيهم نزي حجي زل كناتات بقبو اكندي مسو خي زخلا تحاسات بلو زمعبلو أبو خنبري فتنو تخالق عني بوخو مخرج فتن من حجي بقى تعيش مخون مالتي حقن كبدن كوينو بقى حيز بلا يكبني كما يقولوا خصال على حدا مصاي خلري أبا أقول لك دكتور جبر أنت هيدا تخون زلا مسلني كم زتبلو زلا خاسي
ሓደ ንብረሲ ናብቲ ተሰርሐሉ ቦታ ምስ መለስካያ ከምቲ ንብረቱ ቅርፂ ትሕዝ ሕጂ I think እቲ ከምቲ ትብሎ ዘለካ እቲ ሰውራ ዝፈጠሮ ስቂሉ I don't know we can't say that but ንሱ ዝፈጠሮ ስቂሉ ሎጂክ ኢሎም ዝሓሰብዎ ካብቲ ማይንድ ናይቲ ሰባት ምብሕቋቋም እዩ ማለት እዩ ከምዚ ክስታይ ኮይኑላ ክስታይ ንምግባር ንዓኻ ምድራብ የታ ሓሳብ ብክልቲ መልክዕ ሕጂኦም ዝበልካዮ ንባዕሎም ቶም ሰባት ኣብ 60ታት 70ታት 80ታት ነርና ዝብሉ ማለት እዩ ናብቲ ቃልሲ ነርና ዝብሉ ሰባት ንባዕሎም እዚ ሕጂ ዘሎ ኩነት ማለት እዩ ናይ ኤርትራን ዘሎ ኩነታት ብኡ በቲ ኩነት ኣእምሮ ናይ ሽዑ ዝነበረ ክመዝንዎ ይፍትኑ ማለት እዮም ማለት ብኡ ክርእይዎ ይፍትኑ ኣብኡ ሲ ፍሪዝ ገይሮም ማለት እዩ ብካልእ ኣዘራርባ ኣጃስት ክገብሩ ይከኣሉን ማለት እዩ ብመንፅኦም ንሱ ክርእይዎ ይፍትኑ ማለት እዩ እቲ ካልእ ሰብ ከዓኒ ከምኡ ስሉ ዝብሉ ንሶም ንዖም እውን ብናይ 21 ክፍለ ዘመን ኣእምሮ ነቲ እሶም ገይሮሞ ዝበሃል ወይቲ ነቲ ዝነበረ ብከምኡ ከዓ ክፍትሾ ወይ ከዓ ክመዝኖ ይፍትን ማለት እዩ ሕጂ ከምዚ ዝበልካዮ ብናይ 21 ክፍለ ዘመን ኣእምሮ ኣብ 60 70ታት ተገብረ ነገር ክትመዝና ይትኽእልኒ ሪክሬት ክትገብሮ ክትክእል ኣለካ እቲ ዝነበረ ኩነታት ስለዚ ናብኡ ክትምለስ ክትክእል ኣለካ ናብኡ ከይተመለስካ ብትክክል ክትርዳእ ይትኽእልኒ ኢኻ ብትክክል ክትመዝኖ ይትኽእልኒ ኢኻ ሕጂ ክልቲኡ ፀገም ማለት ክልቲኡ ስለ ዘሎ ሕጂ ክልቲኦም ክራኸቡ ይኽእሉን እዮም እቲኦም ናብ 21 ክፍለ ዘመን ክመፁ ይከኣሉን እቶም ኣብ 21 ክፍለ ዘመን ዘለዉ ከዓኒ ናብ 70ታት 80ታት ክኸዱ ይኽእሉን እዮም ስለዚ ሕጂ እንታይ ኣታ ክትከውን ዝግባኣ ታሪክ ህዝባዊ ግንባር ታሪክ ጀብሃ ኣብ 91 ተወዲኡ ታሪክ እዩ ማለት እዩ ስለዚ ሕጂ ካብኡ እንዳሓር ዘሎ ካልእ እዩ ማለት እዩ ካልእ ዓለም እዩ ካልእ ህይወት እዩ ካልእ ፍሬምወርክ ማይንድ ፍሬምወርክ እዩ ዘድልየካ ንዕኡ ክትርድኦ ንዕኡ ክትብሎ እንድሕር ኮንካ ስለዚ ዕጃስ ክንገብር ክንክእል ኣለና ማለት እዩ ሕጂ እቲ ካልእ ከዓኒ ታሪክ ኢሉ ንታሪክ ክመዝን ድሕዳእ ኮይኑ ናይ ታሪክ መምዘን ኣለዎ ማለት ከም ዝበልካዮ ስለዚስ ነቲ ታሪክ መምዘን ክኸውን ዝኽእል ነገር ከዓኒ ኣብ ንቡር ኩነታት ሕግን ስርዓትን ኣብ ዘለዎ ዓዲ ትካላት ፈጢርካ ነቲ ዝነበረ ኩነታት ሪክሬት ጌርካ ንዕኡ እቲ ኩነት ማለት እዩ ካብ ኩነት ኣውፂኻ ዝኾነ ነገር ክትመዝን ኣይትኽእልን ኢኻ ምክንያቱ ኮንቴክስት ቤዝድ እዩ ኩሉ ስለዚ ነቲ ኮንቴክስት ወይ ከዓ ነቲ ኩነት ክትፈጥሮ ክትክእል ኣለካ ተዘሎ ናብ ገይጋ እዩ ዝወስደካ ማለት እዩ ስለዚ ሕጂ ኣብ ሳይበር ሕጂ ሰባት ክትፈርድ ትውዕል ወይ ከዓ ኩነታት ክትፈርድ ትውዕል ማለት እዩ እዚ ሕጂ ሓደ ካብቲ ዘይሰምዑ ናፋሕ እውን ዝወስዱና እዮም ማለት እዩ ስለዚ ብክልቲኡ ኣካል ክርድኦ ክኽእል ኣለዎ እዚ ብጣዕሚ ኣገዳሲ እዩ እዚ ኣብ ታሪክ ምንባር ታሪክ ክትምሃረሉ ጥራይካ ትኽእል እምበር ኣብኡ ትነብር ተኾንካ ንባዕሉ በቃ ስሚ ኮይኑ ዝቀትለካ ማለት እዩ ስለዚ ሕጂ ብክልቲኡ ኢኻ ንዓና ከምኡ ዝገብረና ዘሎ ታሪክና ንዕኡ ዝኸውን ባይታ ከይፈጠርና ንመዝኖ ናብ ገይጋ ወስደና ሕጂ ብዙሕ ሰብ በቃ ከምኡ ስለ ዝኾነ ሕጂ በቃ ንታሪክ ፀሊኡ በቃ ካልእ ታሪክ ክፈጥር ዝደሊ ወይ ከዓ ስኢሉ መንጎ ዝተረፈ ኣክንዲ ነቲ ታሪኩ ዘኽብሮ ዘብሎ በዚ ሕጂ ዘለኹ መዝነ ይፍትን ሞ ከመይ ገይሮም ከምዚ ይገብሩ ነይሮም ክብለካ ክእል እዩ ማለት እዩ ነቲ ኩነታት ኣብ ግቡእ ዘይተረድኦ ማለት እዩ ስለዚ ንታሪኩ ንክፀልዕ ሓደ ምክንያታት ክኾኑ ክእል እዩ ማለት እዩ ስለዚ እዚ ግቡእ ክንርድኦ ክንክእል ኣለና ማለት እዩ ስለዚ ሕጂ ብመንፅር ቃልሲን ዲሞክራሲ ምስጋር ኣብ ኤርትራ ሕጂ ክንመዝኖ ከለና ደንበ ፍትሒ ሕጂ ሎሚ ዝፀንሐ ቀፅሪ እዩ ማለት ብዘይ ቃል ዓለም ማለት እዩ ምክንያቱስ ነቲ ብድሆ ክብድህ ዝኽእል ቆመና ክፈጥር ዘይከኣለ እዩ ስለዚ ሕጂ ነዚ ብግቡእ ክንርድኦ ክንክእል ኣለና ስለ መፍትሒ እንድሕር ክንረክብ እንድሕር ኮይና እንተዘየሎ ከምዚ ናይ ኢንስታይን ዝበሎ ከምቲ ትፈልጦ ማለት እዩ ሓደ ነገር ተደጋጋሚ ጌርካሲ ዝተፈለየ ውፅኢት ምንዳይሲ ዕብዳን እዩ ዝበሎ ማለት እዩ ስለዚ ከምኡ እዩ ዝኸውን ማለት እዩ ተፈቲኑ ዘይሰርሐ ደጋጊምካ ብኡ ትኸይድ እንድሕር ኮንካሲ በቃ ማለት ውፅኢት ክረክብ ኣይትኽእልን ርዱእ ነገር ክኸውን እዩ ዝግብኦ ግን እንድሕር ተመርኩኻ ዘይመዘንካ ከዓኒ ክትርድኦ ስለዘይትኽእል በቃ እታ ትፈልጣ ንዓኻ ትገብር ማለት እያ እታ ትፈልጣ ከዓኒ ፍንጫለ ፋሕምባል ነንሕደና ምትሕንኳል ካሊኣ ማለት እዩ ስለዚ ሕጂ ብግቡእ ስለምንታይ ደንበ ፍትሒ ክሳብ ሕጂ ቁም ነገር ክገብር ዘይከኣለ ወይ ከዓ ንምንታይ ክሳብ ሕጂ ለሚስ ፀኒሑ ዝብል ሕቶ ክንፍትሾ ኣለና ብግቡእ ከዓ ክንምልሶ ክንክእል ኣለና ማለት እዩ ስለዚ እንታይ ስለምንታይ ዝብል ሕቶ ምርኣዩ ማለት ኣገዳሲ እዩ ማለት ሰፊሕ እዩ
تأشمي نو بزح نجار زدليو قال جن كبالي كالي مالتي سلازي سي من البات حجاز خون خيلي تملسي لنا حجي انتاي خوينو انتاينا خوينا سلازي خمس تون كورونا خد ما حد نخيل دو زبل حتى حجي ملسي لنا نرأى مالتي نو سلازي اسكي انتايو مالسي هذا التاريخاوي حق زبلنا التاريخاوي قعزونا ناي منفنت أحن فهم بالن نديو انتاي زمسلنا خمي اسكنر ايو هذا بحدا مالتيو اذا حجي كاب ندحرت ملسي كالي اب غزي طاليان زي وين مستهجراوي قعزونا إرترا هجراونت قعزو كما يلو معبيل قال زبل مسو أساس رأي مالتي بحفش جن ني إرترانات أنا مكبر أنت قبرك على السين كاب ربعتات ذل خناتات ولا نحرقينا أنت إذا مسل زبل دحرت ليان مش النافو ذل خناتات كان ترعنا تقولم إذا نبرك بزحنا جرك بحال ذكالك كل خيري جن بتقرنف نزي حجي زلنا يون حجاز خون زخل من البات ابو تمكروناسي حدا نجر كن كاب تمكرونا تمهرناسي من البات مفتاح خوننا زخل نجر كنركب دن خيل الك حجي ندحر تمليش كاختر يخلخا تايز مسل نيرو اربعتات دنبره بخمساتات دنبره بسساتات دنبره كم الحساب حجي كما يلو زول حجي مرايا قداسين حجة مفللاي أيكون حجي مالسي حفشوا مفللاي مفللاي متعرق خون دخل بيتان حرالو تأجم أيكون من الوقت حجي زنا أربعة دنبر حجي هذا مخنياتيو إرترانات أنا خي تخون مخنيات كابز خونو تزنبر في اللياتيو ما تفلليات نبعلو راح زي كناسي فللي سلاد الله نحن فللي على سي عبد منقو خاخا قال عيسال ساعة كالكا أتوقع خيل مالتيو حجي ناي أربعة نبر خناتات دحر إخايو كم زي حجي نور أزل نابزي تشعت تخونا ودبات ويك سلفتات نيرن مالتيو أربعة نبر إيه حجي أربعة سلستن ندحر زلو بحلفي دحراي خلاو على مستود إيه زنبر خناتات انتاي زمسل حجي ندحر إنايو نزي زمسل بحفشيو حجي عندي مالت كسب شنتي عتمت 4 تشعتن زنبره تفعل على ينير مالتهم تريو زلهم مالتهم حجي زي حما ينير نمبال يكونن منالبات تفعل على سلفتات ودبات منبارن ناي ديمقراسي معمباب جمروا له خبالي كعلي مالتيو سب توديبو قالست عاش مغبار مالتي شعوف شاكي نيرخ أنا بعلو ندحر تمليش كار إخايسي قداير إرتران تاعي خون سلازي بزحات هجرات بزحات حيلتات انترست لنا زبلو بإرترا معت نجاري نير مالتيو سلازي حجي بزح ولا تتريو زلخون نعو رفلكت تزقبري مالتيو ناي إنجليز زنبرة ترى قليل يكونن ناي كالو هجرات ناي بعل قبسي ناي إثيوبيا كالتون أب إرترا مالسي ربحال لنا زبلو مالتيو ناي معرابين هجران ناي على أمريكا على إنجليز وكالوت مالتيو سلز بزح إيد متتاو زنبرة إيو جن هزبي إرترا كم ستري وزن لهم بزحات ودبات كير على صفتيني مالتيو بحلفي أبزي حجي خنا استوهالو لزلنا عشان تعتمدنا 4 ساعات زنبرة حجي إندبندنس بلوكس بحال نايزن كلها نزيئن ودبات محبر زنبرة إيه مالتي حدا حيلي تفتيرو زنبرة مالتي حجي إذا مفتعر بتعمل قداس نيرو ممهر دارجا 75% ناي هزبي إرتراسي ننات إنت دقف نيرو عشان تعتمد 4 ساعات حجي منقست إنجليزي منقست أمريكان إذا حمريتها زي نيرو حجي الطيفهم حجي نتو قداي تعيشهم في قبرو فتينا مالتيو تقبر مالتي ناي انت نبرو ساني خال مالتيو إذا حجي زي نينست باريس بالكاني حدا خابتم زنورو مالتيو حجي تمكففال نبعلو عمونغوها خال حيلن خاعتو عدل ذهب ينير مالتي بسفيحيو زمزولكم هجرات انترست لنا زبلو زنورو هجرات إيدهم متتاو نرم فشو خاني إثيوبيا إيدا تولد زنورت مالت بحجز ناي أمريكان ناي زم ويسترن كانتريز مالتي سلازي بقتا أب
اب بوليتيكا ناي هيوتنا إرترا إيدهم كأتو خيلهم مالتي إيدهم زأتو جن بقطع بعلم وناي كونن مالتي بإرتراوين أبيلهم مالتي سلازي حجي مفلل لاين بعلو ناي سالساي حيلي ناي سالساي وجن إيد متتاو كجالس أكاسل زخيل مالتي سلازي حجي كابزي انت عينا خن مهار نخيل حجي بستخاله متن أمونغونا زل فللي أم مسرت حسابنا الرعيان حد أخوينه أتهجرنت زبل حتى جن حد عينة رؤيته خلونا أب ناشونال إنترست ناي هاجر حد عينة رؤيته خلونا أماني مدباتنا بروجراماتنا بعلهنا ونن تكون كون كم زلنا مالتي سازي أما ترشا يان نيرترا مس إثيوبيا فيدريشن كتقرن كجبر كله ناي كله إرتراوي حبراوي زخانة تقاومه كنبري زقبوا ريرو مالتي جن تم في الله سلزنا وراي كاب نفعله حدا نخون ولا بتحتي فدرشن مسيتبقى نابزو لهم كيدهم مالتي أكن بحبار كوينهم ناتنتنا إذا قبع عنا إلهم حجي نتي وسانينا يأنت نبر ريزيستنس قوروا بس إرترا خم إرترا أفتحت فدرشن ناخد كون حجي كومبرومايز زخونة تعيشم إينير مالتي مخنا تمينين استيم سيتبقى يقولوا سلازنور مالتيهم سلاز تخالق خا إندبندنس بلوكس بحرز الخانات عير ترى يقول سلازنور سلازي حبيرهم أكن دي حجي نتي وسانينا يأن زقاموا كن كم كومبرومايز بقى فدرشن وسيدنا ولا حنتي إرترا جن فدرشن نبزبل ون كيدهم مالتي حجي كابزين مهارو نجار تايو تي أمونغوها في اللي نحسب نحكوين سأجمع يقولون كن أب هجرنا مسرت جبرة في اللي نحرال لك سأجمع يزفتر مخناتو قانوت أب مونغوها سلزعتو مالتي سلزي نخلقت نسال سأكل قلت سلتخون مالتي سلزي حجي زنا 4 نرى تمكرو تملشنا خنفتشن كابو خن مهر نيزق بعنا مالتي زي حجي مس تتحازي بدحرين تا خوينو فدرشن كوينو اب فدرشن إثيوبيا مالتي إثيوبيا بقطع عيدا تولو جميرا زي هاي لسلاسي تريو زلهم مرب كعد تخل حدي تعشم قرش مالتي تزنبر هيوت ندحر تملشكا اوف كورس كرأيك عليو جن انتاي خوينو او حمساتات نبر مالتي حنساب فدرشن مستقبره إرترا تحتي العلاونتنا إثيوبيا ناي زود إثيوبيا زميلي تسمع مالتي سلازي هاي لسلاسي زل على إيد يتوهبوا مالتيو مخناتوس بتعمل تقرمي تي زنبر فدريشن سي كلت أكلات حبيرن فدريشن فترة تبلمون بتحدث عني كابتن كلت أكلات تحدث تي فدرال جافرمنت مالتي تبل على مالتي بزي تسعمادين بزي عني أما حداري مالسي تعيشوا يعني بتعمل زقرم تعيشوا ينرو نعم قطعوا لهم تقوروا وي مالتي نو سلازي بو مسرت كعني عيلا سلاسي تزل على ايد سلتوهابو نتفدرشن قس بقص خفرسو يفتينو مالتي تاريخنا يحمساتات زنبرو نسيو كن كمو خقبر كله إرتراويان وين نتتقمي تمونغونا زنبرو فللي نتتقمي خمو قبر نير مالتي إيدو خطو دلايو خقبرو لزخل كونتات نعو زقلقلو مسوخينا مسرحو إرتراوان ونيرما مالتي سلازي فدرشن كفرس كلون وين كوين فرشوا مالتي السوز على إيد سلازي نورو وتعدرات ووسيدو خفرارح قلين جن كاني كله حزب إرترا مالسي حبيرو تعيشهم قبرو أي كعلن سلازي نعو صرحو سبات وين كم زنورو مستبهلا قداسي سلازي أمونغو هند حدنا زي بالكا قوانا آتيو فح قبل كافتنا كاخيل مالتيو خمي غير مالتي سلازم الدحريز قصله سورعي مالتي حزب إرترا تاريخنا نزارف زلنا جن يتم فلايات فحم بالن زفطر سمبراتات نزحجي زلنا خونتات زفطره انتاي زمسل تاريخ إلنا عينا نملس زلنا مالتي من البات نوح سلازخونا ناب تاريخ بدقيقو انتاي تجبر من انتاي جبر نابو كيد ايكونان مالتي جن سورات جميرو حزب إرترا خاني ناب برخا وفيرو مالتي ناصنت كنادي حزب إرترا تقالشو تعويتو 30 عمت دماو زخونه برتاو على اكايدو تعويتو حجي نسو تحاده نالسي زي كخبر زقبو مالتي
يتتقالسه حزب إرترا مخانو أبزي حجي خرصع يبولون مالتي ولا مالت أبو خلا هتكتسلها دكتور جبري زلوا ما عند نريو زلنا كبر سمعتنا زلوا ما عند نريو زلنا دكتور جبري كمتي نحمام كانسر أب نفسها خص الرنت دا خوينو ويتزلوا السجا بمولو حمام سيدم سدلكا ويكاتي نايدم كانسر تخوين خات دم هاوس يوم خالص غيروه كومينا نرئ زلنا نايو حقي ندم بتقاومه كم كانسر أوشت خوينو ننحل خول عز صنعه كابي زبقست منش خفل سلازلو منش انت فليتنا خا أمودا أتو فتحات كندا سلازلنا بزعبا زيوم ينزرب زلنا جي زيوم رستات زيوم أبسط على لجزء مسيم خونيوم انت مسيم كوينو ويكم دع الدكتور قبل زبون خالوت وينام مسيم خونو خونيوم تمسيم ممتازي تمهيرنا لهم جن مع التوص بحوين كن دوغمو من عمالك سلازي لو نريو زلنا لك كم تزبركو حمان كانسر تاوش نابا حقيقنا خنريوم كنكلا بدقيق لك كم ناس سالاتي نصنع زلنا بوزنعنا فتحت كنا بيجسنا إنا خنكيدا بزولو أبي زلتي زهو زلو دكتور جبري من الوقت ديتيل نبتي تاريخ كين ملس نويح سقع زقونا ناي 3 عام العلون almost ناي 100 عام سقع زقونا كندوف كنا خلنا نبتم هايلايت زلمو كنسل دكتور جبري نبخا هو طبق إلكا مخنات زي حجي عبسساتات زنبرو خناتات عبزين هي مالتي زي تريقو زلخم عب 7 زنبري عب 8 زنبري كسب 9 مالتيو دحر كعب كل شيء زنبري كل شيء 10 زنبري بمول إيه حجي انتهي كم زمسلي حفيشة مالتي كل كونن مالتي من الوقت مالتي تاريخ يبقى له بسئل درجة بالوزن مالتي مجمرة ELM أب 1958 تمسريت مالتي إرتران لورشين مومنت مالتي تقال لحدنا إرتراف 1960 كم تريقوا مالتي أو حد كعني ELM تداخيمو مالتي أب مونجا ELM زنبر هوج مالتي هجي بدحريو زي ناي 7 زنبر مالتي زم تريقوم زلخم على ELF PLF دي عبال ناي سلف ناصنت زيهم سلستيم تاكيبهم كا ELF PLF دحر ناب حزبا غنبار تخدى مالتيو سلازي اب سماناتات كاني امونغو ELF PLF كاني تقايد وقعد حد مالتيو سلازي ELF خاب ميدا إرتراوتي في حج التفلالي زم كلهم كل جزء تقصهم ممر ELF عبد الله جروب ELF سي ساقم مالتي ELF RC حمد ناصر جروب دحر مسقعة እንዳተፋናጨለ كله ولاتي زوا غنبار تباهيلو زعاتوه تزعن حدن بدحري خاني نسقع امن نحديو قرقص اتيو كابون دغزوص مالتيوم نه مالتي على PM EPDP EDP ساتهم كاني مس دي وغن ELF زمصي ELF RC نايسيم زنبره مالتيو بزي على المسفن كا كوينم كا EPDP فطيرم مالتيو حركه EPDP EPM وصيم EPM ناي ادحانم زنهور مالتيو كابو نايمانيل جروب وصيو دحر EPDP كان بعلو كا فاعيلو مالتيو سلازي حدا اكانو حجي انا نيهم زي مالتيو حجي كنا ولد يحجي ممر زب حجي مفلاي بقى مكاب مفلاي مكابي ازي حجي كله يكون بس حدا شنكا على عبد الله خالق هقراو قنبار قال خال حتى اشمل له مالتي نو حجي ازي حجي تاريخنا مالسي كازي كنا حد ما ينخلنا ازي تاريخنا حجي ازي جيجننا تايكونا وزي نفعت يكون نسبي إرترا زقصلة زداغمي نسبي إرترا حبيرو كقالس زقبهم أبتفل عليه ودبات مخانو من نحدي خط حناخن كوا حليفو بتعمل عدماي زخانن وقح لحد ويني تخيدو مالتي كنا إرتراويان مالسي يوتم تخفلو مالت قعد حد مالتي إذا حجي بزخانة معك أني جقننا تايكونا نفعات تايكونا دخمتي مالتي حجي تا دخمت كما جمرت كساب حجي ضد حرينا تغير الله ازي حجي نولا زلنا
እዞም ሕጂ ውድባት ክልተ ሰለስተ ሰባት ሕጆም ዋላ ውድብ እየ ዝብሉ ገለ ዝብሉ ትሪኦም ታሪኾም እንድሕሪት ተመሊስካ በዚያን ክትከይድ ትኽእል ኢኻ ካብዚ ሕጂ እዚ ሕጂ እኮ ቋርጮ እየ እኮ ሕጂ ቋርጮ እየ እምበሪ እንተዝቕፅል ሕጂ ካብ ሎሚ 25 ዘሎ ጀሚርካ እንድሕር ትኸይድ በቃ ትረስ ትገብር ማለት እዩ ደን ኣበይ ኢኻ ትኸይድ ማለት እዩ ደን ኣብዚ ኢኻ ትመፅእ ማለት እዩ ሓደ ትመበቆሉ ማለት እዩ ግን እዚ ኩሉ ትሪኦ ዘለካ ናይ እንታይ ውፅኢት ቀፃሊ ምፍንጫላት ምፍንጫል በቃ እዚ ሕጂ በቃ እቲ መሰረታዊ ባህሪ ናህና ናይ ቃልስና ኮይኑ ፀኒሑ እዚ ኢኻ ተወርሹ ማለት እዩ ስለዚ ክንፍትሾን መድሃኒት ክነዳልየል ክክእል ኣለና መምህር ምክንያቱ ከምኡ ቅፅል የብሉን ማለት እዩ ግን تا مجمرة جنت مسنتها أجمع كختلال اختلالك أجمع كاسة اختلالك مجمرة بعات مسمى problem identification تبلو science خمس قول جزء تبلو مالتيو إيو حجي تايت أجمعنا اختلال اختلال جن reality خا كم تلو خطوس دلك reality نحب عني مالتي كون النت نحب زي لبسكا من ما قررت كبرايت قلنا مهر كون النت ناسي إزاي تحكي سلازي إذا خا نخور عنه أكون المالتي حجي 3-4 سبحي كاود بحج كاوت ممال ظهور عيكنا ناي دخمة وصيتي ناي دي وصيتي سلام تايكم حجي من تاي في اللي تفكيروا أكون كيف التاريخ اللي نابوخ المطينا بحراي كنا تفل اللي كتم حضروا زي تخيل سلام تاي قرصت كتفتح زي تخيل من تاي حجي قرصت كنفتح عين خيلنا حجي حدا مسار تاوت أجمعنا نسي قرصت فتحت عين خيلنا قفلنا زتينا قداينا بسلام كنفتح نخلنا عبتي برها كم تفلط مالتي براتي حكاها ببراتي تقنعت كتعلق تفتن مالتي عبدي حجي عب تعيش مخاني بقى انا يسابر عباتر له مالتي بقى مال ست عيتي بالكنس يمكن كاركتر اساسا يتقبر قالت فعل مالتي حجي وانا انسيمت بروبلم مالتي سلازي كن مهرلو كنفتحه كنكقل لنا مالتي سلازي تعلامه زي خمسه زبل كانت ازي تاريخنا نفلطو اذا خاني كنتعسل زغبعنا كغبر زي نبورو تاريخنا يك كن كحده كنا سلازي كنفلط انقلالنا سلازي نايزي وصيت مخانو نسو ورشنا مهلاونا كنفلط كنكقل لنا سلازي مفتاحها كنا داد كنكقل لنا حجي تاريخنا دناي غيرنا كم زي نبره ወይ ገለ ታይሽሙ አይሆንኒ ምክንያቱ ምሳና በቃ ደም ስርና አትዩ ዘሳቅየና ዘሎ ንሱ እዩ ከምቲ ዝበልካ አንተው ካንሰር ኮይኑ ዘሎ ንሱ እዩ ስለዚ ነዚ ክንፈትሐ ክንክእል ኣለና ማለት እዩ ሕጂ ያ ዋላ ዶክተር ገብረ ባላ ቅጽላሲ ዋላ ወንኮ ኣብ ንሳብ ቀሽኸት ከይድ ኮለኻሲ ንሳብ ኮለኻስ ኩሉ ሓጢያት ካዓ ትነግር ኤግዛክትሊ ሓጢያትና ኢና ክንነግር ማለሲ ሓጢያትናሲ كم زلوا منا خنزرزروم زلنا توم زيوم سي حاجاتنا يوم مالت حاجات نقول كلنا بعلنا نحنا خبوبتاتنا جميع كاس قاعد نقصلهم زلنا اذا ما حاجات زيوم كا ولدتا زقفو زلهم جنريشن زقارصو زلويو سلازي اذا كتبنا صنح كان نقصالي قصلي وا يا طبعا لها كومي مخناتس كاوندينا هنهدم ندلي بقى صبغه توسد حماقو قال ده حتى عايش متقبر قال خوم يكونن بس تاريخنا ايه بس سيو تقالسنا تعاوننا كتبل نحراهم كاس تقالسي تعيش من نبرن مالسي سقيلو بقى منم صقم زي نبرو سقيلو بقى تعيش يكونن تقالسي زي سحبو قططو كبلطق زي تعيش كله انصار كله بدهታት حليف ايو زبير ترا تعويتو ግን معواتو نتي زحلفه مالسي كمزي the end justifies the means قال زبلو تعشبو هيكونن نو مخناتس حدا ينسو ግን تعاوت كاني اب مጨረሻውን አይተበጽሐን ሀገር ረኺብና ናብ ፍትሕን ዲሞክራሲን ከይድ ኣይከኣልናን ስለዚ ናብ ፍትሕን ዲሞክራሲን ክንከይድ ዘይከኣልና ሓደ ምክንያት ንባዕሉ እቲ ቃልስና በዚ ስለዝግለጽ ብምፍንጫል ፈሕም ይባል ማለት እዩ ስለዚ ጉዳይና ኮፊልና በሰላም ክንፈትሕ ዘይምኽኣል ስለዚ እቲ ስልጣን ዝሓዘ ሓይሊ በሓይሊ ይፈትሕ ፈቲኑ ማለት እዩ ስለዚ ንኩሉ ኣግሊሉ በቃ ስልጣን ገቢቱ ንህዝቢ ኤርትራ ኣግሊሉ በቃ
ንሱ ዝውንኖ ንሱ ከም ድላይ ዝገብሮ ሃገር ክፈጥር ይፈትኑ ሕጊ ከመና ይብሉ ዋላ ነቲ ህዝብ ከምቲ ህዝብ ሲ ነቲ ህዝብ ከመና ይኽብሮን ከም ህዝብ ማለት ሕጂ ካበይ ይመጽእ እዚ እንድሕሪልካ ካብዚ ይመጽእ ምክንያቱስ ብሓይሊ ብጎነጽ ፍልላት እንዳፈትሐ ወይ ከዓ ክፈትሕ እንዳፈተነ ዝመጽእ ሓይሊ ፀገማትና ህዝቢ ኮፍ ኢሉ ብምይጥ ክፈትሕ ይጽበን ኢኻ ንስዓ ከዓ ኮይና ማለት እያ ስለዚ እዚ ክርዳዕና ክእል ኣለዎ ክንፈትሖ ከዓ ክንክእል ኣለና ማለት እዩ ሕጂ ክሳብ 91 ዝነበረ ታሪክና ትጉዕዞ እሱ ከምቲ ዓንተ ዝበልና ምፍላይ ፈሓምባል ምእካብ ገለገለ ማለት እንዲ ካብኡ እንዳሓር ዘሎ ማለት እዩ ስለዚ ዝተወርሹ ማለት እዩ ስለዚ እዚ ከዓኒ ላብቶም ውድባት ጀባ ሻዕብያ ካልኦት ውድባት ናይ ኤርትራ ጥራሕ ኣይኮነን ማለት እዩ ዋላ ናብቲ መንእሰይ ወለዶ እውን በፂሒ እትምፍልላይ ማለት እዩ እዚ ሕጂ ኩሉ ትርእይዎ ዘለኹም ውፅኢት ናቲ እዩ ማለት ምእካብ ፈሕምባል ማለት እዩ ንኣብነት ከም ኣብነት ዝጥቀስ እዩ ብዚ ሕጂ ኣቕሪብናዮ ዘለና ማለት እዩ ነው ንምሳሌ ብ 1999 ምሕዝነት ዝበሃል ነይሩ ኣላያንስ ኦፍ ኤርትራ ናሽናል ፎርስ ዝበሃል ማለት እዩ ሕጂ ንኩለን ነትን ዝነበራ ፖለቲካ ሓይልታት ኣብ ሓደ ጠርኒፉ ሓደ ሃገራዊ ሓይሊ ክፈጥር ይፈትኑ ማለት እዩ እንታይ ኮይኑ ፈሺሉ ኣይሰርሐን ንብዙሕ ምክንያታት ማለት እዩ እቲ ትፈተነ ነይሩ ትፈተነ ግን ኣይተዓወተን ማለት እዩ ኣብ 2002 ዋዕላ ዝበሃል ማለት እዩ ኤርትራ ናሽናል ኣላያንስ ዝበሃል ኢዲኤ እውን ልክዕ ከምኡ እቲ ዓንተዎ ዝብሎ ዝነበርኩ ማለት እዩ ናብ ወፃኢ ኢድ ምትእታው ነይርዎ እዩ ማለት እዩ ኩሉ እዚ ከምቲ ዓንተዎ ዝበልናዮ መደባትካን ፕሮግራማትካን ፖለቲካዊ ሰነትካን ወናን እንድሕር ዘይኮንካ ናይ ሳልሳይ ዓከል ምትእታው ክፉት ተኾንካ تعيشون تكبرات تقلني خا مالسي أب كم نقدر زلوا نقدر تبصحي تقلني خا سلازي حجي محزنات والله حدا بحدا حد أخير كايم وتعيشون خون خلي حجي نسوي كونه تي نحنا علامة بزي حجي تي فهم بالهم بتاننسي بحري نايدم بتقاوم مخانو نمجلاس إمبر نفس وقفون تاين كوينو بزعو يكون نسون بعلو تعيشون زحتتي مالتي ملو presentation تحتتي نفسه وقف مالتيو سلامتاي محزنة فشل زبل مالتينا كن كابت حدتي مخنياتات كن ناوص عم تاو ايد سلازنوري مالتي وعلاون لك حمو مالتيو زي ኤርትራ ናሽናል አላያንስ ዝበሃል ኢዲኤ ኮሚ ስለዚ ንባዕሉ ውድብ ዝበሃል ሜኒዩ ወይ ከዓ እንታይ ዝብል ሕጂ ክሳምዓ ስለዘይ ከኣለ ንዓይሽትን ዓበይትን ካልእ ዝብል ማለት እዩ ኩሉ ግዜ ክጥርነፍ ይፍተን ሞ ድሓራይ ኣብ በቃ ምሕርነት ምስ መፀ ዝበኣስ ማለት እዩ ስለዚ ሕጂ እቶም ዓቅሚ ዘይብሎም ንዓሽቱ ካልኦት ዋና ታት ኮይኖም ኣብ ዝሓለፈ ግዜ ይርኢኩም ነይሮ ማለት እዩ ነው ሓንቲ ኣጭዋስ ንሓርማዝ ኣብቲ ኣሽሙ ክትስከሞ ከላ ማለት እዩ ሕጂ ባላንስ ኣይሕዝን ማለት እዩ ነው ስለዚ ሕጂ ሓደ ካብ ንኢዲኤ ዘፍረሰ ንስ እዩ ሕጂ እቲ ሴንትሪፊጋል ፎርስ ማለት ንደገ ዝስሕብ ዝብትን ሓይሊ እዚ ሕይል ነይሩ ካብቲ ዝእክብ ማለት እዩ ሕጂ بزعل زي إنفاكت صحيفة نرى مرتي حد أرتيكل مالتي هنا حجتي تي alliance نديو alliance formation سي ناي convenience زي كنا سي commitment كل والله زول مالتي the way زي محزنات جلس بتأرسي ني نفتح مكا جلس زي كنا سي تتخكل ملكو حجي خيد زبل مالتينا ኣብ 2005 ንከም ኤርትራን ዲሞክራቲክ አላያንስ ምስ ኢዲኤ ማለት እዩ ሪቫይታላይዝ ገብሮ ፈቲኖም ኣይሰርሐን 2011 ኢዲኤ ምስ ሲቪክ ኦርጋናይዜሽንስ ኮይኖም ኤርትራ ናሽናል ኮንግረስ ፎር ዲሞክራቲክ ቼንጅ ዝብል ባይቶ ማለት እዩ ሕጂ ናቱ ተረፍ ኣሎ ሕጂ እሱ ኣይሰርሐን ማለት እዩ ዋላ ሓንተ ገብረ ኣይከኣለን ማለት እዩ ኣብ 2014 نيدي ريفيتالايز قبرو فتينا أي سرحن أب كل تشي 18 نزي زي إرترا ناشنال كونغرس فور ديمقراطيك تشينجز بحال مالتيو نعون ريفيتالايز قبرو فتينا ما يسرحن حجي بمولو زي مسارته إثيوبيا ينور مالتيو إذن عايزين عفورم سي حجي تعيش من قبرو مالتيو تم إثيوبياوين كانوا بعلهم مالسي حدا توها حدا حقراو حيلنا إرترا الكعاي دلي نور مخنات بزح تعيشمو سلازي ناي سالسي عكال متقطاو ولا تم ارتراوين ناي على هنا صقمنا نفتح نحنا نحد زي فقدنا
كالوت منقنا خاطو يقولون يوم ممر قل نحنا سلازي فقدنا يوم كالوت أتو سلازي تم كالوت أتو قاع أجندهم نخصاصي يوم حجي تعيش مزقورو مالتي سلازي سي سلازي خنا خسر حيك علن حنت نقر كبراي تقالن مالتي سلازي كالوتون عفتنا نيرم شعوب زي شعين كلتش عن عسران كلتن مالتي وفاشلة من بولهم زيهم فاشلة من زي فاشلي زي فاشلي زي فاشلي شعوب هاي كلتن عسران سلازي نيرم زي حجي مدلاو وقعزل له نبلا زلنا مالتي حجي قل أو كلتش عسران عمستم بول وفاشلي سلازي حجي زي أنت عايز حبرك كامل إذا قلنا سمعتنا داسي لمن تاي فاشل مالسي زخنا نقر كله مالتي نا بقى كاب تمكرنا تماهرنا نتسقمنا علينا أكن بحدش ملك نفتن بقى أنا تان قبرنا نبرنا ندق مالتي كم نستعين زوله مالتي نو حجي تبالي وتصيد دقم كان حجي مسيرة تاو تسقمي مالتي سلازي كمين قرنا تسقمنا نفتح كن مهرايك علنا تسقمنا نفتح زغلنا بقعت يكون دليتون يمنان مالتي إذا حجي تي خنو مهارو نخيل مالتي سلازي حجي نازي كتلوقطة زي كإلكا نسلي فتنا إلكا بقى تعجمي زي حجي مالسنا عكبنا عقصوخصون عن قلما إلكا تبولو مالتي أبتي مسارة وقود هاي حد عني ترؤيته زي ولو أكيد كا اختوكم يتغلني وغناتي مستعكبة إنه كمفينا نسيزيكا إذا ما حجي ما يتبع هذا نور حجي معلن هو منورنا تم معلن كراهو خولي ما أبو خلالي بلو نيران مالتي حجي سنين حجي ما كم فتنو جن تعكيبهم حدا قمنا قرض الله حيل خفطرو جنايك علون مالتي ولا حزنك أكو دكتور جبريل مالسي نحوس لزلنا نحوس لزلنا يقول له زي أمه نتأكد زلهم كسأكبوا كله واي بس ندزم جميع كوش لزلوس نحنا خان نتأكد exactly مالسي واي من مرض حسابنا مس زي كورسي نو يبازح له ما نحنا ممكن نكتب على الناس بال ستيل زو خي زلو مالتي كوي واي زي حجي مثالي بخم عام تأكيبه أبي تبع مسوسو أب سويدن كيدم بقى قطعش من لنا لهم مالتي نحنا خلنا أقول جميرا مالتي قالوا تعيش مقبرس اللي زنور شعو مالتي حجي بقى حجي تايو السي حجي اتي لفنت والله collation of convenience يبلو مالتي ني بقى نقطع مكان نتعيشوا خانته زي كونسي نخسر حلو effective زخونه ودابي غير كاسي بقى علامه زنصر مو حدا نقول قبرل زي كونسي بقى نعخا نتفعل على مغنيات نطعمك كان كتقبر مالتي زي ما حجي نابنت مالتي 10 دو 30 زخونو ودوات علينا يمزبلو مالتي 10 30 ودوات نحرالهم عرمشش حيلكو مالتي كو ممر كل 10 30 ودوات علينا زبلو نشي منبر كنا زخونو ودوات لون نتلم كوينهم كاول قسمات ወይ كاني كلت ثلاثه زحزو مالتي ግን نعبا اما اسك حدا ነገር ንግበርትሎ او نحنا 10 عندنا بزحاتنا بقى زبزح مريحነት وهابنا يبلكا مالتي انت عقمخا انت يا توفت تخيل انت تقبر تخيل اب قبري انت بلكا يلن مالتي مخناتو 10 ودب نحرالوسي كالونا اليوم عرمشش حيليوم نحن بحق ودبا نيرم تزخون مالتي نو سلازي ازيهم سي عرمشش حيل خوينم سي نتقالس مرحو يا خد صبا مالتي 10 ودبا بحاده طرنافين نحرا مالتي نو ازي حجي يحب ركايو ماس تسقمنا معرف داي مخان يحب ركا مالتي سلازي انت عكيمه مالو بحالس ما بحق الله ديو حاده انت لو خني ودو بحالس انتايو ما بحقي بتي مالس خونز غبو اوديو نحكو بتخونز غبو نحكو ينسي وا كندزي زخون عقم زلو حيل نحرالو دعني انت تعيش مو ادليو تبل مالتي ابايت حقنا يترعمنا يلون تستجن بقى لنا زخونه كم عينت حجي تعيش مخسر كله مالته بقصه خسر كله بقى انزل لهم علنا كندزينا نحنا كندزي تعيش مولو مالتي زخونه تبقصه حجي كبلا يخلني كعوته يخلني مخنياتو اذا تقنعنا يلان مالتي قنعنا ندحر الله خوينا عقمخا مجمريا مللايو بقبو خاني نتعقمخا خاني كتوحطو كتقل لك مالتي كلتا 3 سب ندحر الله كلتا 3 سب يناخذوا كتقل لك بل كلتا 3 سب كونك انا ودبي بقى مرحنا تزي توهبني لك كات زرفت بالمالتي نو
بل عن كاميرا حتى بالكخاو خبيز متعق مخمرح حجي تطو مالتي نو حجي إذي بقى ودب نبع العلامة خوينو ودب سي أكن بسارحي مقالة سي علامة ودب على نخت بالطرح تركم ناي ودب طفيو بزح جزي كم زي كل عال كله حجي انت عينا نبل بقى تا ودب تبهل سي نحنا سي معك أنا خلو نالو زخون ودب يا زبل سي خيد كا قبل كاخت زرارة تخلني خام خناسس انتاي ودب زبلو انتاي ولا مالسي نخلو خجز زخيل معك أني قد صار على سلسلة كهم ولا تزكون معنا جن كم من قصاص رديت كمان ناس خيل معك أني تاتكن أقمت علىنا من يودب زبحال سلازي مسكالوت كنزارارب كل ناسي يتمعك أنها تطعمنا انتهي عينة مرد عينان قبل عينة زرر قبل كنوسن سلازي قبل ناسي تاودب تبهلنا على هاد فاين تكون لا لا نكون سيكم مالتي مخناتوس كم عينة بترداسي ودب سلاز بحال كم سلكات عسامشين قركاسي وودب يقلل كات عايش مثل تقيد عم تعرف شاقن طرحها اختر مالتي كله لي حجي ازي زفوت اورس سمبرات نبعلو ابتبايتا كنعنا زغودلو تعشم از رأي مالتي حجي رأي مبر معرخن جاي اتقامو مخانو حجي عاونت نبل مالتي ودب حدنا إرتراويان مس حدا ودب يزبل حجي خوفيلو كزارارب نحدنت بلو ناي حبير كام سرح بلو يخيد كفر يبل نبلو مالتي نا حجي أنا عنا ندحر زي اللي أنت أخذت تدلي كابت ذربس أنت أخذت تدلي زبل حتى كتملس كتقل عليك سلك خوفاي تبلني خا حجي إتي تسخات داليو بمولو عبتانا يزرب أولاق تفسس كتقل عليك كلن تنا خيبال pull of meaning بحال مالتي كلن عبتان أولاق تفسسن عليك تحدون كله كفسس عليه حجي بتاعت أولا مس فسسة لعيني حجي حوشكا بقى تعيش مقركا نحبر رديت نحبر أتحساس ما ويك أنا حبر من قد تخيل مالتي حجي كنت عايز أخون أنا هسلكا متهمة سلازي اللي أنت عايز أخون مسلكا أنا قطعي بقى زفسس بقى قرب أفسس يبلدو زبزح حبيعي يرلهم تحدى أخومو مالتي سيعو بقى بزي أن تزرارب مش تزبزح زي سامع كنقر يلن دحر تسامعنا لك ولا توصل تخيلك دحر مسكرك من قد حيسك تخيل نتتوالك تقولون يا خفعت بالمالتي ويك عني بقى تعيش مقبر مالتي مالسي إنسكير كوين سلو سمعه حجي بقى تعيش إزقبر مالتي راني هو إزقبر مالتي حجي إزي حجي كابا إزي بقاس نحريلنا قنعنا سلازي اللي تقنعنا ندحر الله خوينو ازي عقمنا ازي دليتنا تعادونكم ندحريلو حجي حويشكا لويشكا نحبار تكون سمعت قبل تخليها حجي ابتي قراربانا كن حدتي صقم تفطرنا زي ناتو صيتي كل زي نري زلنا خا مالتي بمبر كم تبقصو كب كله بقنعنا تاكيب نرت تكون فحسب له المخنيات يلا اذا كل زي تبقصات زلو من نكر صرعي كاله من بقى زفري نجر يلا طرح زي كونسي بعنصارو نتي دم بتقاومه نزي حج زلو حالات نخلو عبي ترات تصاوت ايزي امبر دم بتقاومه ازي كو حجي محزنت ولو وعلا ولو حدا حيل فقيرو حدا مقالس الترناتيف غير نرتو زون زز ما حجي تمنسيون او عند عسله حدا حيل خوينو متقاتا كون كون ግን كم خون اي كعلن مخنياتو تمسرتاوي ጉዳይ ጎሎ ስለዝነበረ ማለት ሕጂ ፈስታይ ዶክተር ክብረ ሕማቅ ሓረስታይ ሲ ብዕራይ ዝወግእ ኤግዛክትሊ ሕጂ እንታይ ንምባል እቲ ኣፋጣጣና ሕማቅ ስለዝኾነ ካብ ክንወፅእ ኣይከኣልናን ሕጂ እንታይ ድዩ ትዝሕዝን ነገር እኮ እዩ ዘሎ ሕጂ ትዝሕዝን ነገር ህዝቢ መንእሰይ ማለሲ ኣብ ኤርትራ ከምቲ ትብሎ ንስኻ በቲኹ ብትከት እዩ ትብሎ ብትከት ትብል ቃል ኣምፂኻ ኣለካ ብትከት ትብል ሲ ስድራ ቤት በቲኹ يا ترو ምናልባት ዕድል ጌርካ እንተ ኣነ ዓዲ ደዊልካ ሲ
እንዳበይ ኩስተስ አለው ደተይሉ ካስ ተገዝኦም ተዓጽዩ ዝኻስተ ያ مطولع طوليق تاشم عدتات طوليق حجي اكم زبوتا خوينا اينا نزارب زنا حجي ازي نحنا زلنا هي ابسم زباس دم تقاوم كوي زل اكزاكتلي كان احنا زي لا جسي نو حدنت افران فتح كون يبلان حدنت نقص كون يبلان ابزبل زمانا چت وي سوراو بايتو كون يبلو سوراو قص كون يبلو عبزبل مسلي حارنتنا حدنت حكنيا دنصنا حدنت أبصاري تعودنا حدنت لسانا يهزنا حدنت